هاد السيد عطاهم العصير في كاس كبير، والله الا سبع. المحلل المغربي يوسف شيبو سولوه علاش ما تعاطفتيش مع جنوب افريقيا من بعد الخساره؟ السبع جاوبهم وقال لهم بكل رزانه وسكتهم بهذا المعنى، ما خلى ليهم ما يقولوا. يوسف شيبو قال لهم انا كمغربي خديت واحد القرار في هاد كاس العالم انني ما غادي نشجع حتى شي منتخب افريقي واخا يوقع اللي وقع، وغادي نشجع غير المنتخب المغربي فقط لا غير. السيد فكرهم في داكشي اللي داروا مع المغرب في كاس افريقيا وكيفاش طيحوا بينا ونساو الخير ديالنا. فهذه رسالة للشباب المغربي، شجعوا فقط بلادكم، المغربي المغربي فقط. المهم كبروا بهاد السيد بزاف الاخوان حيتاش يستاهل وعارف باللي راه غادي يهاجموه عاوتاني.